حقيقة مش عارف اجيبها لحضراتكم ازاي. عندنا جواسيس كتير في التاريخ العربي اتمسكوا، جواسيس لإسرائيل، زي أشرف مروان المصري وإيلي كوهين السوري وغيرهم وغيرهم. لكن كمان عندنا دلوقتي حقيقة مش عارف اجيبها لحضراتكم ازاي. عندنا جواسيس كتير في التاريخ العربي اتمسكوا، جواسيس لإسرائيل، زي أشرف مروان المصري وإيلي كوهين السوري وغيرهم وغيرهم. لكن كمان عندنا دلوقتي حقيقة مش عارف اجيبها لحضراتكم ازاي. عندنا جواسيس كتير في التاريخ العربي اتمسكوا، جواسيس لإسرائيل، زي أشرف مروان المصري وإيلي كوهين السوري وغيرهم وغيرهم. لكن كمان عندنا دلوقتي